اللهم اغفر لوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم جازهم عنا خير ما جازيت به والدا عن ولده. اللهم صب عليهم العافية صبا صبا. اللهم صب عليهم رحمتك صبا صبا. اللهم أسعدهم سعادة السعداء. أبعد عنهم كل شقاء. أبعد عنهم كل كرب وشقاء. امسح عليهم بيمينك الشافية المعافية. اشفهم بشفائك. داوهم بدوائك وجميع مرضى المسلمين. اللهم ومن مات منهم فاجعله في أعلى عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.